السلام عليكم. Voilà, la police راهم حبوا يبلوكيو les avocats باش ما يخلوهمش يجوزوا. Les avocats, ils ont lancé leur marche, بداو يمشيو في Alger centre. Voilà, خدعوهم، هربوا لهم. Bon, ما كان والو، باش راكم تشوفوا يجروا ما كان والو، y a pas d'émeute، ما كان والو، ما كان والو. C'est juste حبوا يبلوكيو les avocats باش ما يجوزوش. Un maximum de partage, c'est partagez, partagez. هادو c'est les avocats، انا مبلوكاهم la police، داروا la marche تاعهم، داروا la marche تاعهم. Voilà, voilà رام. C'est des avocats، لا لا ما توشيهمش، هادو محاميين ما توشيوهمش. Voilà جازوا لهم، نساو جازوا. برافو، يعطيكم الصحة. Voilà, maximum de partage. انا راني هنا. يعطيكم الصحة أساتذة، يعطيكم الصحة. Un maximum de partage خاوتي. باش نمشيو بها normal. اسمع، اروح اروح نكسرها. هادوما c'est les avocats. بالكم بالكم بالكم. Voilà راهم جازوا لهم، راهم جازوا لهم. يعطيهم الصحة la police، ما ضربوهمش، يعطيهم الصحة. رفدوه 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 بالعقل، رفدوه. طلبوا له سمح، طاح طلبوا له سمح، طاح طلبوا له سمح. ما سمعت حتى هو على طلق روحه، يخدموا ما يجوزوا. كيف بالزحمة، لكن هو باش الناس راهي تشوف، باش يفهموا بلي ماهمش يضربوا فيهم، باش ما نبيعوهمش البندير. لا لا ما يحميش البندير تاع الكريم، طريق شعبي خليه يفوت. Un maximum de partage.